واش العشران كي دايرين؟ مزيان، هانين، مرتاحين ليا، مهلين في الوالدين. الموت ديال البرد الخوت، الموت ديال البرد في الجبل، وجاي في الموطور. انتم كتشوفوا معايا casque انا والدري عنده واحد الماتش لاعبين مع البارسا، وجيت عندهم هنا، جايين هنايا وجايين ساعة ديال الطريق، ساعه. انتم تشوفوا هما يلاه غيبداو دابا، وقلت ندير معكم واحد الفيديو صغير ظريف. المهم الاخوان، اللي عنده شي والي، شي ام ولا شي اب، راه ما يعرف بحقه شي كيمشي. صراحة والله العظيم، والله الا كندوي معاكم الخوت، وحق الله حتى كيمشي ولا كيديهم الامانه، امانه علاش كتعرف بحقه. وانا كنشوفوا اخوتي كاين شي عائلات وشي من العائله، ماشي من الناس، كان شي ناس كنعرف الاخوان، غا كيموت الشيباني ولا الشيبانيه ولا كيموت كيسبق. المهم داكشي ديال الله، ودغيا كيفرتكو، دغيا دغيا، ما يعني كيكونوا دوك الناس الكبار مولي جامعين. الصراحة اليوم اثرت فيا واحد الواقعة وقعات عندنا في كازا. مات واحد الراجل، مات شحال هادي، وتبعاتو المراة لمدة ما عرفتش 3 شهور، ماتت هي وترى خمسة الدراري. وهادي دغيا هذا عندنا في الدرب، عندنا هذا عندنا في الدرب، ولاد دربنا هادو، ودغيا شي باغي الفوق، شي باغي لتحت، شي باقي. المراة ما دوزتش اصاحبي حتى 40، باقي حتى 40 هي ما كايناش. كتولي الاخوان انا كنبغي نقدم اليوم هذا الفيديو خاص لهاد الناس هادو. علاش اللي ما بقاوش مجموعين؟ حنا خوت مع بعضياتنا، وعلاش بالضبط خاص يكون الشيباني ولا الشيبانيه؟ علاش حنا ما عندناش عقلنا؟ علاش ما الواحد فينا كبير هو اللي كنترأسو، مثلا كياخذ الكرسي ديال العرش بحال ولي العهد مثلا، ماشي الملك كيريح ليه ولده. يعني ديما الابن الاكبر، الابن كنقولوا الابن الاكبر يعني هو اللي كيولي حاكم زمام الامور، يشد الحالة المدنيه، كيشد حال، يشد الاوراق، يشد القاعدة ديال الزواج ديال الاب، الاوراق ديال الوفاه، هو اللي كيتكلف يعني بالاخوان. الاخوان علاش انا باغي نعرف انايا، دغيا الشيباني ولا الشيبانيه كيموت كيود، علاش كنسمعوا بحال هاد الحوايج؟ هاد الحوايج هادو راه كيأثروا فينا صراحه. وصراحة ولات واحد الطريقه، ولات دابا هاد الناس الكبار هما اللي كانوا جامعين. دابا ولاد العام، ولاد عمه، ولاد كذا، وهادي ما كيبقاش هادشي. علاش اللي من شي يسول على شي؟ دابا ولا الواتساب ولا كلشي، الو خسر الو وسول وكذا وهادي وكذا وهادي. تحية بزاف ديال الدراري اللي صراحة ما كنعممش انا كلشي، ولكن كاين شي واحد 30%، واحد 40%، ودغيا كيفرشكوها صاحبي. راه حشومه في الربعينيه، راه عيب وعار. لا ما خدامش اخوتي هادشي، راه نصيحة اخويه. راه ما عرفتش كيقول لها، فلوس الدنيا كيبقى بها، راه اخرتها موت. راه حتى غتودع، راه حتى غتودع، وحتى غادي تولي حتى يديروا لك ولادك بحال هكاك. لا يا اخوان، تابعوا معايا هذا الفيديو هذا، حيت اليوم سمعت واحد القضيه، ناضت مضاربة وروينه في الدرب وادي. هذا باغي جات فيه الكره، هذا باغي السطح، هذا باغي القادوس، هذا باغي. علاش مالك؟ وبقاو كما كنتو. انا ماشي كنقصدهم، انا ما كنقصدش، ولكن انا كنيش على هذا اللي كيبغي يفرقع من الربعينيه، راه حشومه وعيب. علاش الاخوان الناس كبار صراحة راه كيكونوا جامعين الشمل ديال العائله، فهمتي؟ والله العظيم كيكونوا جامعين الشمل ديال العائله، كيولوا دابا ولا واغلبيه ولاو دابا العراسات ما بقاوش يعرض على من بغا، وحتى كيتجمعوها بالموت، ها بالموت موت، ما عرفتش كيفاش باقا الموت كيجيو فيها، حتى كيتجمعوا في الموت. هذا اللي هذا ما يدوش مع هذا، هذا مناقر مع هذا، هذا زاد على هذا بحاجه. وعلاش الاخوان حشومه هادشي اللي كنبقاو نوليو نسمعوا في البلاد؟ راه خصنا العقلية شوية تبدل. الاخوان كندوي معكم بحال خوكم الصغير، بحال خوكم الكبير، تواضعا. علاش نبقاو على صباغتنا؟ واللي شاد شي بلاصة يبقى فيها، وخرج قلب على راسك من الاخر، نجيك من الاخر، خرج قلب على راسك. هذيك كتبقى دار الوالدين. تبقى يتجمع فيها العائله، يتجمعوا فيها في الاعياد، يتجمعوا خوتك، يتجمعوا كذا، وصله الرحم كتبقى دايره. ودابا هاد الناس كبار ما حدهم ما كينقارضوا، وصله الرحم سلم عليها وهي غاده. وحتى دابا ولا وهذا، شوف بكري سبحان الله، اقسم بالله الا كنا حنايا، كان واحد خالتي، اقسم بالله العلي العظيم، واللي كيعرفني راه غي واحد خالتي عندها جوج بيوت، جوج بيوت، والسبت والحد وكل شيء كيتجمع عندها، وشي ناعس في الارض وشي في السقف، شي في الارض، تلفازه الفوق، وكل شيء ضاحك وكل شيء ناشط. والحد عين الدياب هوندا، وباش غاديين اش نقولوا ليها، كوكوط ديال العدس مسكينه. واحد خالتي ملكه من هنا من كنقدم لها داك المر جامعانا وهوندا، كنقول لكم كوكوط ديال العدس كيتفرقع العباد، كلشي كيتفرقع في عين الدياب، شي غادي لاصق في الهوندا، شي غادي شاد، شي غادي هادي. يا الاخوان، علاش اللي ما تبقاش هاد صله الرحم؟ ما تعطيني ما نعطيك، ماشي تخسر عليهاش. وتا برات تا هي صله الرحم راه اولى من اولويات اي حاجه، تا من شي حتى الخبز والزيت، ويكون قلبك بيض وسليم وزوين، والله حتى تكون محبوب وعند العباد. علاش اخوتي كنسمعوا هاد الدرايم ديال ماتت الشيبانيه نفركعوها؟ والضغط، راه هذاك الضغط كيكون مولد من شحال هادي، راه كيكون حابسين هاد الناس الكبار، والله العظيم كيكونوا حابسين هاد الناس الكبار هادو. وها كتموت الشيبانيه، كي بنادم صافي كيتطلق على سبعه. ما عرفتش. وخير hermano كوخي. اخوان، نصيحة من عند خوكم، حسبونا كما بغيتو، انا ماشي كن نأيدو ولا كنبغيو من بلادنا هذيك، واللي يضر واحد اخر يضرني انا، وبحال اللي نسمع انا نبغي، انا اللي ما نبغيش ليا ما نبغيش لوحدين اخرين. انا براسي انا مات لي بون عندي 11 عام، وبقات الوالدة مسكينه خدامه متومره علينا وكذا، وهادي كبرتنا، والله يسقيها من ماء زمزم، وما عرفتش شنو نعطيوها وما نعوضوش لهداك الشيء اللي دارت عليه صراحة نقولوها. واللي ما يعترفش بالوالدين راه ماشي انسان، راه ماشي انسان، والله عمرك تربح، والله واخا الشيء ما عندكش نوض وبوسلها على راسك، راه ما تعرف، راه ما عرفتش قدرهم. انا جيت للغربه ودوزنا المدرسة والعذاب الشديد، راه ملي كتفتقد قال لك فاقد الشيء لا يعطيه. اخوان، تهلاو في الوالدين، ورانا ديما كنوصيكم تهلاو في الوالدين، حيت انا دايزه عليا وما نبغيش شي واحد يبيردي والديه. وراه كاين اللي كيقتلهم بالفقصه، وما ما خدام ما ردام ما داير والو، قاتلهم بالفقصه، وما زيدوا ما بالفقصه والكفاف. ودابا راه زيروا دابا الحباسات الروينه، ما كاينش هادي امي يجيب لي الدجاجة محمرة ولا والو، كل صوبه. لو ولفتي تمشي وتجي للحبس راك عارف اش مولف. جمع بنادم، جمع راسو، جمع راسك. انا عارف على من كنشير. جمع راسك وسير ما تشيريش في عائلتك، كون راجل وسير دير الدار، دير بدراعك كما وجينا حفرنا عليها في الغربة ومشينا درناها في البلاد باش ما بغات، بالخيب بالزوين. صراحة تنقولوا اخوتي، انا اليوم قلبي طيب على شي، حيت علاش اصاحبي كنسمعوا باقا 40 هي ما كايناش، وباغي تفرقع، باغي تطلع السقف، باغي تشد النص في السطح، مالك انت؟ شكون انت؟ علاش انت؟ وضع لله رفعه، احترم هذاك القبر، راه باقا ما احترمتيش هذيك 40 هي ما احترم. لا اله الا الله محمد رسول الله. من هذا المنبر هذا انا صراحة اللي كنقول لكم، راه ديما كنوصيكم على الوالدين الاخوان، ما بقى لي ما نزيد صراحة، ال message راه وصل. السلام عليكم، وما تنسوناش دعمونا في ال like، ديروا اللايكات وشنو ما بارطاجيو. المهم عندي دابا الدري خاصني ديما نبقى نوقف عليه، دير شي تما غيبداو دابا. سمعت لاعبين اليوم مع البارسا، كنتمناو من الله راه هما الثانيين لا ربحوا دابا. ¿Qué tal, hermano? ¿Cómo está? Está bien. كنتمنوا من الله اليوم بارسا، حيت هما FC Barceloneta، ولدي مع FC Barceloneta، وهادو FC برشلونه، سمعتي؟ المهم ما خصنيش نبقى نشد في الدراري. ليكم تحياتي، وراكم عزاز وغاليين، وصراحة راه كنبغيو غنسمعوا غير الحاجة الزوينة في البلاد. راه حنا مغربين ومشتاقين. والله ما عرفت شنو هذاك البريريد حدا الوالده، والله ما نكذب عليك. كتشوفوا، ها انتم كتشوفوا فينا فين مش الواقع مع الدري في واحد القنت. علاش ما système الامور وغادي دقه دقه، فهمتي؟ واخا كاينين المعيقات والصواب، ساعة خويا كاش فينا هما ساعة ديال الطريق باش نجيبوا لا ال terrain ولا للضرورة احكام. راه قال لك حفره صغري الكبري. رانا مع اللي كنحفر ليه الكبرى، ماشي الصغرى، ماشي كيلعب باش يعرق وباش يتريني وباش يولي. وحيت هذوك الدراري صراحة ولاد اوروبا اللي ولاو لعابه، منهم حكيمي، زياش، راه خوتي راه والديهم تعذبوا في الغربه. انا جربت دابا كنديبلاصا به برشلونة كامله، من الجنوب ديالها حتى الشمال ديالها، من الغرب حتى الشرق. كيلعبوا دابا البطوله. خاصك دابا اليوم الجمعة ساليت مع 5:30 وعندهم ماتش مع 6، وطرت ساعة المكانه، غادي جايب الموتور، وربي يحفظ حافظ الساتر. هذا الشيء اللي كاين، ولا اله الا الله محمد رسول الله. وانا راه منيش على هذاك خاينه، جمع راسك وهذا الشيء، سير اتقي الله مع ويجعل لك مخرجه. من الاخر راه حشومه. اليوم دوز مع شي ولاد الدرب وهادي وقال لي فلان اش دار وفلان اش دار. راه عيبه، راه عيب عيب عيب. انا ما كان كي كانت عندي النمرة ديال محيتها من الاخر، حيت انا ماشي انسان دير البلباله في النهار اللي في الربعينيه ديال والديك. هادشي راه عيب، هادشي راه ما يبغيش لا الله لا العب من الاخر. ايوا خويا خوتي تحياتي، خلوني نتبع مع الدري. اسمحوا لي راه بغيت نكمل معاكم ال live، قلبي مكحكح على بحال هاد النوع هذا، لان راه ما انسان ما والو، اوباش هذا، اوباش من الاوباش. تحياتي الاخوان، ما تنساوش ال like، والسلام عليكم.